اليوم مع عافية رايحين نوريو لكم les méthodes تاع la récolte تاع الزيتون. ما يخفالكمش باللي الزيتون نحيوه بين la période novembre حتى الجونفي. في la période هذه اللي يكون الزيتون اللون تاعو ما بين الاخضر، ال violet والكحل. هاد les trois couleurs كي يكونوا مجتمعين هنا وين يعطيك زيت زيتون تكون de qualité. وحنا باش نحافظوا على الحبة تاع الزيتون نستعملوا هاد les filets اللي راكم تشوفوا فيهم، باش الزيتون اللي يكون طايح من قبل في الارض ما نجمعوش، نجمعوا غير الزيتون اللي نطيحوها من الشجرة في نهارها. والزيتون اللي نجمعوه في les filets نديوه directement المعصره في وقت ما يتجاوزش 36 ساعه.